احنا منسيين، ما يعديوناش في التلفزة، ما يتلهاوش بالبنات، فهمت؟ توا ال volley فما équipe ات معناها خاطر هما معناها يحبوا ال volley يتلهاو ببناتهم. من صغرى نلعب volley، مغرومه بال volley، نحب برشا ال volley. Tout ce qui معناها في sport كل شيء نتبع sport. لعبت في معناها برشا équipe ات، سنة مصحة مع مجاز الباب. كهو فهمت، حاجة باهية واحد كي يكون sportif وخير من حاجات أخرى. أكثر حاجة غرام، أكثر حاجة à côté؟ لا معناتها هذيك هي خدمتك. هذيك هي خدمتي. Bon اما اكثر حاجة راني قلت لك غرام، معناها اكثر حاجة معناها بالنسبة ليا ولا معناها البنات اخرين اكثر حاجة غرام. قداش عمرك انت؟ انا عمري 30. وقتاش بدا الغرام؟ 14 دخلت ال volley. ولدي ليه ان شاء الله ولدي في ال foot ندخلوا الترجي ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله عايش. وبنتك في ال volley؟ وبنتي في ال volley. ال volley يطول ولا؟ يطول ال volley يعني. ايه يخدم البدن بالكدا وكل. يطول ويخدم البدن وكل شيء معناها. يكبر اليد ولا؟ لا لا ما يكبرش؟ لا لا déjà فما à part حتى طول زاده مش معناها ال volley راهو يطول، معناها فما déjà يلعبوا volley تلقى طولهم متر 60 متر 65، فهمت؟ لا لا طمعت انا، طمعت. لا لا خاطر انا نعرف بنات طولهم طول هذاك وما شاء الله عليهم يلعبوا بالكدا، معناها ال volley مش حكاية طول راهو، فهمت؟ مغرومه بال volley و pour على الاخر معناها. من اول ما تعرفت عليه بازرك قلت راني بنت ال volley، بنت ال volley والهواء ما عندي لا وين يعرفني. قبلت ما قبلتش ما قبلتش ولا. نحب sport برشا ومو حتى واحد عرفت كي يمشي يترينا ينحي ال stress يعمل جو، فهمت؟ مش ديما راي المراة مش دارك هاو راي وصغار، زاد المراة عندها الحق زاد à part حتى واحدة ما تبداش sportive وكل المراة يلزمها معناها تخرج تبدل الجو صحيت، فهمت؟ défoulement هكا هاو. نحكيو شوية على مشاكل ال domaine اليوم. علاش ما نراوش مثلا ال volley ك sport مهتمة به الدولة؟ اليوم ما نسمعوش به، اليوم ما نراوش des compétitions، ما نراوش حاجات هكا معناتها. يقول قايل الوقت هنا باش نوضح حاجة، هو ال sport البنات بصفة عامة volley basket foot ديما احنا البنات منسيين، مش كيما احنا البنات محقورين. ديما مش كيما الاولاد معناها. احنا البنات ما يعديوناش في التلفزة، ما يتلهاوش بالبنات، فهمت؟ توا ال volley فما équipe ات معناها خاطر هما معناها يحبوا ال volley يتلهاو ببناتهم، فهمت؟ اما كدولة معناها ديما البنات احنا منسيين في ال volley foot hand حتى natation في معناها في ال domaine كل، معناها ال domaine الرياضة كل. يقول قايل اليوم على شكون اليوم؟ اليوم على معناتها الجمعيات اللي ماهيش قاعدة تعمل في des publicités، ولا على الدولة اللي ماهيش قاعدة تطلع فيهم؟ لا على الدولة بالعكس، الجمعيات كل équipe عندها publicité نتاعها، عندها معناها يتلهيو بال équipe نتاعهم وكل، اما الدولة هي اللي معناها بالشيء هذا ديما ناسيين منسيين احنا. ورغم هذا كل تحب تدخل بنتك volley؟ ايه كهو ندخلها، انا حبيت ندخلها جيمناستيك واني قاعدة حاسين ونشوف تو. انا عندي جمعيتي نحبها برشا هي الترجي الرياضي التونسي، مكشخه في الدم. تحية جماعة الترجي. تحية جماعة الترجي والترجي يا دولة. كهو نتبع برشا المكشخه، فهمت؟ وكهو.